أنت كان معك حق يا أم صقر، إنك أول ما شفتيني كنت بدك تهجمي علي وخفتي مني. أنا عذرتك لأني أنا داخل هون من غير إذنك، وبصراحة أنا ما كنت بعرف إنه عندهم أم ولا أب، أنا مفكر إنه ولادك ما عندهم حدا، من شان هيك تجرأت ودخلت عندك على البيت وطلبت منك بعد ما شفت إنه عايشة تحت مكيف هيك والبيت مو نظيف إنك تيجي تعيشي لعندي. وبعد ما نيمتي الأولاد وجيتي تحكي معي عرفت إنك حابة تتعرفي علي. أنا اسمي بسام وبسموني حنان الكون. من وأنا صغير اكتشفت إني بعرف أحكي مع الحيوانات وأفهمهم وهن بيفهموني وبيحكوا معي. طبعا لما كنت أحكي للناس إني بفهم الحيوانات وبفهموني كانوا يضحكوا علي، وأنا ما كتير بقدر أجادل بهذا الموضوع لأنه في أشياء بتمنع. بعد الناس اقترحوا علي إني أعمل مقاطع وأخذ من وراهم مصاري مع الحيوانات، وأنا صرت أسجل صوتي في البداية، وبعدين صرت أسافر للحيوانات الذكية، الناس تدلني على أماكنهم. ليكون يا أم صقر بدك تروحي الحمام ومستحيل تحكي.